يا جماعة، مين هو الشهيد؟ يلي عم يدافع عن ماله ومات هو شهيد بإذن الله. المرأة يلي عم تولد ولادة قيصرية أو طبيعية وماتت فبإذن الله بتكون شهيدة، لأنه النبي قال والمرأة تموت بجمع فهي شهيدة. واللي أصابه مرض الطاعون أو أي مرض بيشبهه بهالزمن ومات منه بإذن الله بيكون شهيد. ويلي عم يسبح وغرق فبيكون شهيد. مثلا بيكون راكب سفينة للسفر أو للصيد وقدر الله أنه قلبت السفينة وغرق بإذن الله بيكون شهيد. ويلي أصابه وجع بالبطن أو بالمعدة أو بالأمعاء ومات منه بإذن الله بيكون شهيد. ويلي وقع عليه سقف البيت وتهدم عليه البيت ومات بيكون شهيد. ومن العلماء من حمل صاحب الهدم على حادث الطيارة أو حادث السيارة. ويلي احترق بيته أو دكانه أو معمله أو أي حريق ومات بهالحريق بيكون بإذن الله شهيد. وفي المعركة بإذن الله بيكون شهيد. الكل يغسل ويكفن ويصلى عليهم إلا آخر صنف.